البنات، راني في السبيطار لداخل. دخلت شفتو مسكين واحد الحاله، شنقول لكم، ربي معاه وصافي. عنده جرحه في راسو وعينو. انا يا ربي تسلك له عينو، عرفتو؟ الا سلكت له عينو راه الحمد لله. عرفتو عينو دايرة بحال الشكوى، دايرة بحال النفاخه وداكشي الزرق لداخل. يا ربي ما تكونش تأذت له عينو، يا ربي ما تكونش تأذت له عينو صافي. عرفتو واحد المنظر د عينو بشع بشع، ما تقدرش تشوف فيه، عرفتي؟ بقيت كنبكي وكنبوس له راسو، هو كيغيب كيغيب وكيولي يفيق، كيغيب وكيولي يفيق. كتقول له ميمه ها هي لبنى، ها هي لبنى. هو غايب وفي واحد اللحظة كيفيق، كيقول لي، كيدير هكا بواحد العين، كيقول لي كنت جاي عندك لبنى، كنت جاي عندك. في خبركم راه كان داك القصيدة حدانا، حدا قريب للدار. فاش خرج من الطريق الكبيرة باش يدخل للشارع ديالنا، تما فين دار قصيدة مع واحد الطوموبيل. راه ملي شديت انضراب وكنت جاية وانا نتلاقى مع الاخر عبد الوهاب، تما كيدير constat والموتور ديالو تما في الارض والطوموبيل. كنظن défaut في داك الطوموبيل، لان داك الطوموبيل متشختخه، ولكن الموتور لا، باقي صحيح. اذا ال défaut ديال الطوموبيل كان جاية بالجهد. يا ربي توقف معاه. نوض زينب، نوض نوض، انت كطيح راه هنايا الامراض. نوض، كاين الامراض. يا ربي الحبيب ما خلاونيش ندخل حيت كاين بو حمرون، قال لي ما تدخل. السلام عليكم الخوت. قدر الله ما شاء فعل. اش غنقول لكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هاد الام الفاسيه الله يكون في العوان ديالها مسكينه، والله يصبرها. والله هادشي صعيب صعيب بزاف، كتشوف وليداتها في الحبس. هذا خرج، ها هو بغى يدير الفرح ديالو، باع طوموبيلتو وخدا موتور وباغي يشري دويره وباغي هذا، وهي كتفرح معاه وكتجري معاه وكتجارى. وهو هاد الموتور يلا خداه جديد كيف ما كتشوفوا ودار به accident، وان شاء الله يكون خير يا ربي، ان شاء الله يكون هاد الجرح اللي عنده ما يكونش عميق، ما يكونش لا كسور ولا هادشي اللي كنتمناو، ويشافيه الله سبحانه وتعالى ويردو بخير وعلى خير. لا سيما ان بوكريشه ما بقى له والو ويخرج، وكانت تتمنى تكون العائلة كلها ملمومه ويكون كل شيء مجموع وكل شيء بخير وعلى خير، ولكن كيف ما قلنا قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله على لطف الله، اللي الحمد لله اللي بقى بالحياة ديالو، لا هو ولا فرح، وكنطلبوا له الشفاء العاجل ان شاء الله يا ربي. والله يكون مع الام ديالو، هي مسكينه اللي شافت كل شيء بعينيها، شفتو كيف طار هو وفرح من الموتور. هي كانت تبعهم في التاكسي كيف ما عودت، لا يسرى ولا لبنى ولا الاخ ديالو. المهم قضاء وفيه لطف ان شاء الله. الله يقوموا بخير وعلى خير، والله يدير شي تاويل الخير. هادشي اللي غادي نقول لكم. صافي، بقيت كنرغب داك ال sécurité، بقيت كنرغب وقلت له عافاك الله يعطيك الستر ندخل وداك الشيء. فاش دخلت ما يمكنش، تصدمت من الحالة اللي راكم شفتوها اصلا عند يوسف في ال post ديالو. توقعت ولكن هكاك داك الطيحه وداك الدم وداك الشيء هذاك ما توقعتوش. عرفتي غير شفتو تصدمت، ما يمكنش، ديت في وجهي. ايوا صافي. فرح بنت اسيا، لا بنت حليمة، فرح بنت اختو، الله يهديكم، فرح خطيبته، فرح بنت اختو. صافي هذيك فاش شفتو تخلعت من داك المنظر وصافي. الحمد لله هو كيهضر شوية كيهضر، ومهم قال لي قربي عندي قربي عندي. مسكين سلم عليا، انا حسبنا غيقول لي شي حاجة ولكن سلم عليا. وقلت له الله يشافيك، بست له يديه قلت له الله يشافيك. Vraiment كان في واحد الحالة اللي خايبة بزاف بزاف بزاف. انا توقعت ما توقعتش داكشي هكا كنشوفو في داك الحالة، فهمتوا؟ يعني منظر لا علاقة بشع، فهمتوني؟ ما حسبنيش لهاد الدرجه، لان الاخر داك السيد اللي هضر معايا قال لي لا راه غير دايخين وصافي، وحسبني هكا شي طيحه خفيفة. الساعة لا بالدم. ويوسف اش غنقول لكم، الله يكون معاه، عينيه بعدا يمكن اليسريه، عينيه اليسريه حالتها حاله مدكدكه منفوخه، رجليه كان جاه البرد غطيتو. المهم في واحد الحالة اللي ما مزويناش وما تعجبش. صافي هذيك بقينا واقفين معاه حتى راكم عارفين الاجراءات ديال الطبيب. خلص هنا كتمشي تسجلي داكشي. بقيت واقفة تمايا معاهم، بقيت معاهم شويه، كنت دايه معايا ولدي وداكشي. صافي كانت داك الشمس، كانت ضاربه واحد الشمس خطيره، وبقينا في الباب. يعني مثلا واحد كيدخل واحد كيخرج، ما يمكنش ندخلوا كاملين نجلسوا حداهم، ما يمكنش، واحد يدخل واحد يخرج. صافي هذيك بقيت واقفة تما ضرباني ديك الشمس وولدي وهذا وهذا. صافي قلت غادي نجي ونبقى contact معاهم في التليفون، لانه ما عنديش حتى شنو غادي ندير. بقيت واقفة في داك الشمس جالسة مشمشه وصافي، يعني ما لقيت شنو غادي ندير. اللهم جيت للدار. هادشي اللي كاين. دابا كنهضر مع بسمه، بسمه بقات قلت لها كيبقاو داكشي، قالت لي يلاه غادي يدخلوا يديروا سكانير. تخيلوا من داك العهد فاش جيت انا راه 7 العشية مع 7 حتى لدابا، ويلاه غادي يدير سكانير. وفرح كي بقات فرح عندها واحد الخبشه في يديها وما كان، المهم عندها راسها كيحرقها، هادشي اللي كتقول. المهم الخبشه باينة وراسها كيحرقها. الكسيده كانت بالموتور، شتي الموتور صعيب صعيب بزاف، بقاو تردوا البال. كيفاش طرا ليه؟ كانت طوموبيل، المهم الطوموبيل هي سببهم دخلت فيهم، فهمتوا؟ هو جاي بالجهد والطوموبيله جاية بالجهد وتزادحوا حتى طاروا. هادشي اللي كتعاود ليا ميمه، حيت ميمه كانت تبعهم بالطاكسي، كانوا غاديين عند لبنى وميمه تبعهم في الطاكسي. هو قال لمول الطاكسي تبعني زعما ما كتعرفش الطريق. ايوا حتى ماما قالت لك كنشوفهم بجوج طايرين في السما وتردخوا الارض. شكون كان معاه راكب؟ فرح. المهم الله يكون معاهم. فرح شتا ça va، ماشي بحال يوسف. يوسف اللي فيه الدم بزاف وعنده عنده الضربة هنايا في الحاجب ديالو خايبة خايبة بزاف، وما عرفتش انا على حساب العلم ديالي تقدر تكون بصح تقدر تكون غلط. مزيان يخرج الدم مزيان، ماشي بحال يبقى لداخل، الله يستر تكون تجيه hémorragie ولا شي حاجة هي اللي خايبة. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، يعني الا جاه نزيف داخلي هذيك اخيب حاجة. الا خرج على برا كنظن انه حسن يخرج على يبقى لداخل. ايوا الخوت كيف ما قلنا الله يجعله حس خفيف، والله يبرد عليه، والله يشافيه، والله يقيمه ان شاء الله بخير وعلى خير. الموتور صعيب الخوت، الموتور صعيب، راه الله يستر شحال من شبان وشحال من شابات ماتوا بهاد الموتور هذا. الواحد من الاحسن يدير سيارة، ولا ما عندوش، ما عنده لاش يدير، ما عنده ما يدير بالموتور. شحال د الناس اللي كنعرف ماتوا بهاد الموتور هذا، وليدات باقيين صغار 17 16 18 عام هكذاك مشاو حياتهم ضاعت هكذاك. الله ينجينا ونجيكم من المدركات، والله ينجينا ونجيكم اللي عوال علينا وحنا ما عوالينش عليه. هادشي اللي غنقول لكم. الواحد. اللي عنده باش ياخذ طوموبيل ياخذها وما ياخذش الموتور، لان الموتور كيف ما يقولوا، كيف ما كنقولوا انا، كيف ما كنقول انا، هو الموت. تنقول لولادي لا شريت لكم الموتور تنشري لكم الموت بيديا، والله ما نخليهم يمشيو على رجليهم ولا طاكسي ولا داكشي اللي كان، ولا ناخذ لهم موتور وناخذ لهم كيف ما قلت الموت بيديا. راه الحمد لله اللي جات هكذا طريفه، والحمد لله اللي بقى بالعمر ديالو، وديك البنيته كذلك بقات بالعمر ديالها. الحمد لله. قال عبد الوهاب بانهم كانوا دايرين ال casque ديالهم، بها جاتهم الحمد لله الطيحه خفيفه. اما كان ما كانوش دايرين ال casque الله يستر، كان الدقة في الراس راه كيجي hématome، تجي hémorragie، كيجي هذا وتيمشي فيها الواحد. يا ما شبان كيف ما قلت مشاو هكداك. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي غادي نقولو، الله يشافيهم والله يصبر الام الفاسيه، والله يخرج بوكريشه على خير وبخير. واش غنقولوا، راه حتى العين كاينه، العين ديال البشر راها ما كترحمش. راه قالها النبي صلى الله عليه وسلم، قال لكم كلكم معينون الا من بورك. بهاد الناس هادو كتشوفوهم هما شراو الدار الاولى الثانية، كلشي كيقلب على الديور، كلشي كيقلب على هادي. الحمد لله عندهم فرحه من بعد فرحه وهذا، والناس ما كترحمش وما كتقولش تبارك الله وما تقولش ما شاء الله. داكشي علاش العين كتصيب الواحد. ايوا اش غادي نقولوا، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم دعواتنا مع يوسف ومع فرح بالشفاء العاجل ان شاء الله، الله يرفد عليهم ما ضرهم، وام الفاسيه الله يصبرها ويبعد عليها عين البشر. مع السلامة خوتي.